السلام عليكم خوتي خواتاتي، ومرحبا بكم معايا في سفر جديد كما عودتكم دائما. السفر اليوم ان شاء الله غادي ناخذكم معايا عبر الطريق الوطنية رقم 13 في مقطعها الرابط بين مدينة أزرو وتيمحضيت ومسافة الطريق 34 كيلومتر حوالي 35 دقيقة من السياقة في الظروف العادية. في الدقائق الأولى من الفيديو غادي يكون ملخص لأهم المشاهد الموجودة على طول الطريق بالنسبة للمشاهدين اللي كيجيهم فيديو طويل. بعدها غادي يكون تصوير الطريق كاملة لعشاق مشاهدة السفر الطويل. طريق مصلوحة مزيان، السياقة عبرها ممتعة، كتستمتع بالمناظر الطبيعية الموجودة على طول الطريق اللي كتجلى في الثلوج التي تغطي جنبات الطريق. والطريق كتعرف حركة سير كثيفة، لهذا وجب الالتزام بعلامات التشوير والتريث في السياقة خصوصا وقت الثلوج. ونتمنى يعجبكم الفيديو، اللي كتشوف فيديو أول مرة يدعمنا بالاشتراك والتشجيع، وخليوا لي شي تعليق باش تزيد تشجعوني نزيد نوريكم باقي طرقات ومناطق مغربينا الحبيب. يلا تسافروا معايا.
Thank you.